اليوم حتى فيديو جديد ورجعت لكم فيديو جديد واخر شيء مرة ثانية. وتكتبوا بال comment اذا تريدون اني اسوي لكم سلسلة رمضانية ب my city او my town. مثلا انواع الامهات في رمضان، انواع البنات في رمضان، بس طبعا ب my town او ب my city، فلهسه انتم اختاروا. فاليوم اجتكم بلعبة جديدة، فيلا هي عبارة عن ايقاع الموسيقى كلش كلش روعة، فاذا جربتها انا كلش عجبتني. فيلا خلينا ندخل المتجر ونشوف طريقة. قبل ما نبلش فيديو تنسوا like، share، subscribe، comment، ويلا let's go. فهنا هسه ندخل على المتجر، دخلنا على المتجر وهسه فيلا نروح على المتجر. طبعا انا كاتبتها فانتم تكتبون هم اسمها طبعا تكتبونها تطلع لكم هاي وتطلع كلش كلش اللعبة حلوة. واذا ما two يعني تطلع لكم مثل انواعها همين music hop، يعني كلش كلش الالعاب حلوة. فيلا هسه حملنا ها وخلينا نروح ندخل لها، كلش كلش حلوة. فتطلع لكم هيجي على المدينة عامة تدوسون هاي. لحظة شوية أنا يعني ما فيه جملة آسفة. يلا لا خسرت. لا اليوم لازم أسويها، لازم لازم هذا اللي يحب هاي الموسيقى يكتب لي بال comment، أنا أحبها. صعبة صعبة صعبة. طبعا بقى يعني كملنا النص او ربع كملنا. يلا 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 no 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 yes. يا الله يلا احنا صح قليل يعني ربع بقى. يعني شلون هون، يعني شلون هون فزنا فزنا، مبروك مبروك فزنا اثنين كنا هاي دوسهم no طلع الاعلان راح ادوس انا الغاء اغلاق. يلا راح ادوس بعدين انه راح تطلع لكم الاسامي اللي مثلا انتم غير تريدونها غير هذا ال city، هنا تختارون ال city اللي تريدونها. راح احط هذا كلش حتى نروح هنا. انتم تريدون الموسيقى، اي موسيقى؟ هنا طلعت لي هاي دوسهم هنا. طبعا طلعت لكم الموسيقى هنا، مثلا انا راح العب هاي بس سمعتم الموسيقى هاي، اعتقد انه نفسها. هاي سهل الفيديو، ما تدعي اني نشاهد فيديو اني ما طول عليكم الفيديو، تدعي اني اشاهد فيديو اني ما طول عليكم الفيديو. راح يطلع لي فيديو فراح ارجع لكم بعد ما اخلص. هنا نفذ ما قلت لكم. خلينا ندوس نعم اي هنا. هاي الموسيقى وتقدرون ان تفتحونها بس لازم تحصلون عليها، يعني مثلا هاي لازم تحصلون على 100 شلون من الفلوس، وهاي بالفيديو تقدرون تفتحونها. اني راح احسب لكم هاي، يعني راح نلعبها. يلا حاجينا هي، طبعا هي منها تو بي تي اش وبلاك بينت، اللي يحب بي تي اس يكتب لي comment، واللي يكره بلاك بينت. صوت مو حبيته. هاي يعني انا من غلطت، يعني انا تعمدت اني غلطت وما ارتحت. wow تعمدت اني عن مدة خلصت من هذه الاغنية، لا مو حلوة عجبتني. بس هاي هي اللعبة، إذا حبيتوها لا تنسون like، share، subscribe، comment، ولا تنسون تكتبوا لي سلسلة إذا تريدون إني أسوي لكم سلسلة رمضانية، وبعدين أسوي لكم تحديات رمضان ويا my city وهمين هواي. يعني bye، bye bye.